سلام سلام. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. واش راح نحضروا اليوم ليلي؟ راح نحضروا العنب المكعب. مربى مربى المكعب. مربى العنب. مربى العنب. شكرا ليلي. راح نحضروا اليوم كما كنت تلاحظوا في الصورة مربى العنب، العوله تاع الشتاء. ان شاء الله تطفروا شوية ما بين ما رانا في موسم العنب. كما قلت لكم نبداو العوله. هذه هي الام تاعي ربي يرحمها ويرحم جميع موتى المسلمين يا رب، ويرحم الاب تاعي. كانت الام تاعي ما يخطيش الدار اي موسم تاع اي فاكهة، يا لو كان دير ارطل، l'essentiel عندنا المربى في الدار. هنايا جبت العنب تاعي كما كنت لاحظتوا، بعد ما نغسلو مليح مليح ندير قطرة تاع الخل فيه، نغسلو ومن بعد نقطرو، ومن بعد نحطو كي يقطر مليح نحطو في قدر يكون ثقيل كما كنت لاحظتوا. مثلا عندي كيلو وميتين غرام تاع العنب ندير له كيلو تاع سكر، هذه هي. ولا عندي كيلو تاع العنب ندير له كيلو الا هكايا 200 غرام، يعني نقصلو حوالي كاس غير ربع نتاع سكر. نديرو في قدر يكون ثقيل وندير له شرائح تاع الليمون، يعني des morceaux هكا صغار تاع الليمون. هذا واش ندير فيه، وفنجان تاع ماء. هذا واش ندير فيه، ونديرو على نار هادئة ونخليه حتى هو يكون يطيب، وانا نحي في ديك الرغوه من الفوق. علاش؟ وما نحيلوش هذاك العظم، هذاك العظم هو اللي راح يحافظ لي عليه مده سنة. كيما كنت لاحظتوا ما يفسد ما والو، تحطوه في الثلاجة بدون ولا في البلاكار بدون مجمد، ويقعد لكم على حاله. ها هو المربى تاعي اللي نتمنى انكم تجربوه على طريقتي وينال اعجابكم، واللوغو تاعو يجي رائع والرائحه تاعو تجي رائعة، لانه فيه هذاك الليمون، parce que الليمون انا خليته بوا بالقشور ديالو اللي راح يعطيلو كش حنا نقولوا نكهة هايلة. هذه هي. هنايا كما كنتوا تشوفوا الكمية اللي حضرت، ماشي هذيك برك كنت طيبت من قبل وخبيت. هذه هي. ان شاء الله تطفروا كما قلت لكم، رانا في موسم العنب. هكا لوليداتكم يجوا في البرد مع كسرة ولا جاكم الضيف، تمتم وانتم نحيتوه حطيتوه له حمرتوه وجهكم، ولا كانت عندكم سبه ولا حطيتوه في غامكه هكا وتزينوا الطاولة تاعكم. هذه هي بالنسبة المربى تاع العنب. وهنا كانت عندنا لازم نروحو نقضو، كان عندنا عيد ميلاد ليتيسيا، رحنا قضينا كبعض القضيان اللي كان يخصنا. هنايا راني نوري لكم كل مرأة هي كي تقضي لازم تدي la liste هذيك، هي على بالها واش يخصها في البيت تاعها. اختكم انا ندي la liste ولا ما نديش؟ لازم نجيب حاجة زايدة، لازم هذيك اللي كتبتها ما نجيبهاش ونروح نجيب حاجة واحدة اخرى. هذه هي. نجيب من الدار غوله، هذه هي. وكي نلقاو les promos نجيبو ورايحين نصيبوهم، نخبوهم نصيبوهم. هذه هي. ديما les promos نشوفوا تاريخ الصلاحية تاعهم، ماشي تمتم ومن بعد ترميه، لا لا، شوفي ولا كان مازال تاريخ الصلاحية تاعو، وتانيك ولا كان منتوج مليح. هكا اليوم رايحين نحكوا على واحد الموضوع. وحده قالت لي قولي لي على هادوك الناس اللي عندهم زوج وجوه. دوك نقول لك والله غير نضحك من قلبي. الناس اللي عندهم زوج وجوه كيكونوا معاك يقولوا لك انتي هكا وما شاء الله وكذا وكذا، تروحي انتيا يقولوا مع واحدة اخرى هذيك وكذا. يا اختي ما تقعدي معايا وما تحكي لي وما يكون عندك، ما نحبش انا اصلا زوج وجوه هذوك، انا ما نخدمهمش، ما نقعدش معاهم. المنافقين اخوان الشياطين. انا عندي وجه واحد ونقابل به، عندي هضره قولها لك هذيك الوقت في وجهك، ماشي حتى تروحي ومن بعد نبدا قدامك نضحك معاك وكذا وموراك القلب يطحن. لا لا، انا احبكم في الله، واللي ما يحبنيش انا اللي كيديه عليا وننفضو، ما عندي ما ندير به. والطاقة السلبية انا ما نحتاجهاش، انا نعيش مرة واحدة ما نعيش زوج. اللي يحبني يحبني كيما راني انا وليداتي وحفظاني، واللي ما يحبنيش ما عندي ما ندير به. هذه هي. هنايا المنتجات اللي كنت شريتها، وشوفوا كاين ناس توروا لهم وتوروا لهم وتوروا لهم يستفادوا، ومن بعد كي تكون كاش حاجة والو يعطوك بالظهر، وحاجتهم هما كاع ما يوروها لكش وما يوروكش الفايدة تاعهم. حنا هذوك ما نخدموهمش. هذه هي. خدكم انا نحب هاد ال madeleine تاع زمان نتاع ريحه ال vanille اللي ما يخطينيش، لازم مع الصباح لازم نسقهوى به، نشرب حليبي به. هذه هي. وكاين كما قلت لكم لا لا ناس طيبين ما شاء الله، يحبوا لكم الخير كما تحبوا لهم انتم الخير. هادوك سقسوا عليهم سواء كانوا من البعاد ولا من القراب، انسان يسقسي عليهم. وكاين ناس الله يحفظ ويستر حتى في جنازه هكا وتلقاوهم يمنشروا، هذاك دار وهذاك ما دارش، هذاك طل وهذاك ما طلش وكذا. الله يهديكم، الله يهديكم. احنا ما نحاسبوش العباد، ربي هو اللي يحاسب العباد تاعو، كل واحد على انت ما كاش اللي عنده مفتاح الجنة في يده، شكون اللي يضمن روحه يدخل الجنة؟ ربي هو اللي على باله. يبا نمشوا صافيين، نمشوا مع ربي صافيين، واللي يحبنا نقولوا له احنا تنحبوك، واللي ما يحبناش ما عنده ما يديرنا. هذه هي من الاخر هكا. خدتكم هذا le coin café تاعي هكا، اللي الحلوة يجوني وليدات صغار ولا نمدلهم ولا، هذيك هي les capsules تاعي تاع القهوة، الكاطو تاعي. وهذو هما المشتريات، بعض المشتريات شريت هنايا، الحاجات اللي كنت محتاجتهم في المطبخ. عفوا، واليوم راني في قسطويا، راني نقصر معاكم من قلبي هكا. وليدي راهي معايا وفرحنا بها، درنا لها عيد ميلاد تاعها، قفلت، شحال قفلتي؟ 7 سنين. 7 سنين. ربي يطول لك في عمرك بنتي ويحفظك ويحفظ لنا زكريا تانيك غير البارح دار عام، ويحفظ لنا اصيل كيف كيف، ربي يحفظه تانيك دار 3 سنين. ربي يحفظهم كامل ان شاء الله يا ربي، ربي يحفظهم. هنا كنت نحيت هذوك les tables de nuit، كنت رتبت تانيك في الغرفة، وكنت شريت هدايا كما شفتوا. قالوا لي ماشي اللون تاعو ماهوش شباب، انا عجبني. وهنا عيد ميلاد ليلي كنا درنا لها في الليل، وغد من داك عاودنا لها في البحر. هنا كنا غير بيناتنا. شهرة كانت حضرت لهاد الكيكة، واش نقول لكم، بال pistache والشوكولا الروعة. déjà دوكا والموز دوكا كي راني نشوف في الفيديو والله غير كون نصابني وكان نعاود ناكلها. بنينه بنينه ما نحكي لكمش، ولي شهيتها في الجنة ان شاء الله تسمح لي. وهذه تاني كانت دارتها لها كيش احنا نقولوا، مع اصدقائها في البحر، وكانوا الامهات تاعهم اللي حضروا معنا كيما احتفلوا معنا، ربي يحفظهم ويطول في عمرهم. هنا كانت واحد القعدة الله الله عليها. هذه هي بالنسبة ل هنايا. كان هذاك النهار هايل. ومن بعد على يومين هنا كانت الرحلة تاع رحمة باش تعاود ترجع لديار الغربة، ربي يحفظها ان شاء الله يا ربي تكمل دراسة تاعها في مصر. نقولها ربي يحفظ بنتي ويوفقها ان شاء الله. ليلي كانت شبعت بكاء عليها، الفراق صعيب صعيب، ان شاء الله ربي يوفقها. هذه هي هنا في المطار. ديت لكم بعض المقتطفات اللي نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. هذه هي بالنسبة للفيديو تاع نهار اليوم، وما زلنا مع تحضيرات نتاع العولة تاع الشتاء والدخول المدرسي. قولوا لي سلام.